السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي معنا des abonnés نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على زطشي والطريقة تاعه لكسب أصوات، لتمرير ال bilan تاعو الأدبي والمالي بأي طرق، بإرشاء، يعني يحوس بكل طرق باش يفوت ال bilan تاعه، خاطر ال bilan اللي راه مثقوب ما بقالوش. يا رؤساء النوادي، نقولكم يا رؤساء النوادي، يا رؤساء الرابطات الجهوية والولائية وكلش، كاين واحد 50 رابطة ما بين جهوي ورحمة الوالدين. كنتو تخافوا بكري من زطشي، من الحداد، العام اللي فات والعام اللي فات خفتوا من الحداد باسم السعيد. يا ودي هذو ما بقاوش، هذو راهم في الحباس. حداد راه يتحاسب، حداد راه قلعولو 50,000 هكتار في البيض حدا السد تاع بن بريزان، وطحكوت قلعولو 800,000 هكتار في البيض. يا ناس ما بقاتش، يا ناس ما تجوش معاه، يا ناس نعلو الشيطان. هذه اللي راني نقولها لكم، ما تجوش معاه، ما توقفوش معاه، ما تخلوناش ندخلوا معاكم في نحلوا جبهة عليكم، ما تخلوناش نحلوا عليكم جبهة، نولوا نتبعوكم، نولي نديبلاسي لكم. انا نعرف كي ندير، نعرف وين، نعرف كيما كنا نقولوا لكم على الشيشة ونقولوا لكم نروح تنشوف بعيني باش نهدر. انا راني هنا في الجزائر، كاين الركبة، كاين شي صوالح روحت لهم بالركبه، روحت لهم في الكيران، ووصلت وشتهم ووليت ودرت les vidéos. برحمة الوالدين ما تخلوناش نحلوا جبهة من جهتكم يا رؤساء الرابطات. راني نقول لكم ونعاود، حداد كنتو تخافوا منه، كنتو على جال المصلحة، ما بقاوش هاد الناس. هاد الناس راهم يعانوا، وزطشي راه يكذب عليكم يقول لكم حداد وسعيد، ما كان لا حداد لا سعيد. راني نقول لكم ونعاود لكم برحمة الوالدين، زطشي من العصابة ولازم يتنحى. بركاونا من اللعب تاعكم، على بالنا بلي زطشي شا يدير، على بالنا بلي زطشي راه يدير كاع بالوسائل تاعو باش يشري كاع، راه يظل يعيط les présidents، راه يظل يعيط لي رؤساء الرابطات، راه يظل يعيط لهم، راه على بالنا، رانا نعرفوا ناس تاع les présidents. يا زطشي بنقول لك من التالي كاع، زطشي على بالك بلي كاين ناس في الرابطة اللي ما يحملوكش، وراك تعيط لهم، وراهم يعطونا المعلومة عليك، رانا نبهدلوك. حنايا الدمية تاع خير الدين زطشي على طريقه العصابة في شراء الذمم من مصدر مقرب، قرر زطشي وهو وعصابته التي معه في آخر محاولة للسيطرة على الوضع الراهن، خاصة بعدما أن خرج رؤساء الأندية في حرب معلنة على زطشي، وين هو عاود ولا وين راح عاود راه في محاولة منه لإيقاف الاتفاق على مع رؤساء الرابطة، وكاين 50 عضو، 50 رئيس، في شراء ذممهم قبل الجمعية العامة، حيث طلب زطشي منهم أن يكونوا باش يجيبوا معاهم جوازات سفرهم، باش يروح، باش يديهم معاه، باش يديهم لمصر باش يتفرجوا Coupe d'Afrique. حنا بيقولوا لكم نتوما بتروحوا تعيشوا غير شهر في ال Coupe d'Afrique، ولا سيمانه ولا سيمانتين، ولا ما شحال تقعدوا، بصح الجزائر غادي تنغبن عام مع هذا الحمار، الجزائر غادي عام مع هذا الحمار. راني نقول لكم وراني نعاود برحمة الوالدين، زطشي راه يدير كيما من اجل المصلحة تاعه، زطشي راه يضرب عليها من اجل المصلحة تاعه. راني نقول لكم يا الصحافة، ها هضروا ولد عمي، ها هضروا، عيينا حنا، عيينا، ها هضروا، عييت انا، عييت، صايك عييت. ها هضروا الصحافة، هضروا الناس في الفيسبوك، ديروا في الفيسبوك، كاين ناس في اليوتيوب اللي يضربوا جهاك وجهاك، كاين تامي تصفى يلعب هيباني بدا يهدر وكلشي. تامي تصفى كاين اللي يلعب يهدر، كاين في اليوتيوب تامي تصفى يلعبوا، يخرجوا يبداو يهضروا، نعرفوهم حنا هذوك. حنا هذوك ماشي دايرين كاع حساب، هذوك نعرفوهم كيفاش يخدموا، علاش يخدموا، على بالنا. وين زطشي راه يطلب في رؤساء الرابطات باش نهار اللي يجوا الجمعية العامة يجيبوا معاهم الباسبورات تاعهم باش يديهم بالاموال تاع الاتحادية الجزائريه. هنا نديروا نقطه، الادارة السابقة كانت تدي رؤساء الرابطه، كانت تدي الاعضاء تاعهم، كانت تدي، بصح شتي بال sponsor تاع sponsor، كان يجيب لهم les sponsors هما اللي يخلصوا عليهم، ماشي بدراهم الاتحاديه، باش الناس ديرها في راسها. بصح زطشي شتا يدير؟ زطشي بيديهم بدراهم الاتحاديه، زطشي بيحوس يديهم بدراهم الاتحادية ب les intérêts اللي خلاو تاع الدراهم تاع الاتحادية اللي خلاهم الحاج ب les intérêts، بيديهم ب les intérêts. اما لا، نتوما بتروحوا تعيشوا سيمانه، حنا غادي نهبلوا عام. هذا زطشي صايك عيد، ماشي باغي نتبدى عليه، باغي يوخر في طون بنادم صايك. والله لاني باغي عليه، باين باغيك توخر راسك، باغيك تاو المجموعة تاعك تروحوا كاع، عصابة اللي حاكماتك، العصابة اللي تحكم فيك. شفت اليوم ذاك الوزير تاع وزير الشبيبة والرياضة اللي جابه بيرف، شتا يدير؟ قال لهم باللي الانتخابات كانت شرعيه، هو ما كانش حاضر كاع، هو قالوا له اش تقول، دمية دمية وكلوها، اش papa maman papa maman، يوكلوهم كيما دوك، كيما نقولوا حنا poupées بكري كنا نشروهم يرقلوا يرقلوا يرقلوا، كيما papa maman papa، كيما هاك هادو، كيما هاك صار لهم. اما لا، قال بلي شرعية ومنا ومنا، هو اصلا دار ضغوطات على القناة تاع البلاد باش ما يفوتوش الحصة تاعو، جات من الفوق، من الفوق كاع باش ما يفوت، خاطر عليه ما عرفش يحضر، ما عرفش يرد على الصحافه، ما عرفش القوانين، ما عرف ولا شيء، كل شغل ما على بالوش كاع شا كاين، ما على بالوش. هضروا له على الفريق الوطني تربصات ودخلوا له ذي في ذي، قانونيا هضروا له قانوني، ما عرفش، قاعد يهدر على القريوشه، رمضان راه جاي، الحريره، اللحم. يا ودي انت اش دخلك السؤال؟ رمضان راه جاي ولا خلاص؟ برحمة الوالدين انا شو نروح ونعاود نولي، برحمة الوالدين يا رؤساء النوادي قيلوا جرتنا لا بغيتو ربي ما تخسروناش، لا بغيتو ربي ما تخسروناش، ما ديروناش كيما كاين يا الناس تاع يوتيوب واحد الخطرة بغاو يشيتو، قال لك زطشي ناس ملاح وحكيم قلبو بيض وزطشي با يخدم وكلش، ومن بعد عاودوا داروا، عاودوا ولاو، عاودوا داروا، يتقلبوا كل فع. ما يبقاوش ديروا لنا كيما الناس في اليوتيوب وهاد الخطرة بغاو يدوروا. نتوما رؤساء النوادي كونوا رجاله، ما تبقاوش تخرجوا لنا خرجه من الكصب، خاطر هو بيديكم باش يفوت المشروع تاعه، المشروع تاعو تاع بارادو، هو ماشي مشروع واحد اخر، خاطر هو راه مخطط لو كان الجزائر تخرج premier tour، مخطط مع قناة الهداف ومع بعض الصحافة كما كمال مهوي يطيحوا على اللعابة المحترفين يوخروهم، وتولي تشوف نعايجي capitaine d'équipe، تولي تشوف إن نعايجي capitaine d'équipe. راني نقول لكم فيها ونعاود، حنايا برحمة الوالدين، برحمة الوالدين راني نقول لكم إلا ولاد وكلوا ولادكم الحلال، راني نقول لكم ها رؤساء الرابطة توالي ربي غادي تركبوا، غادي الطيارة تطيح بكم. كونوا رجال، ما تروحولوش، ما تدوش passeport تاعكم، وقفوا له وقفه تاع رجال، خاطر على بالنا بلي راهي من الفوق راهم يديروا عليكم في ضغوطات، على بالنا ما تروحوش كاع، ديروا كيما المحاماة، كيما المحاميين هذوك، المحاميين هذو اللي خرجوا قال لك بلي ما نحضروش في ال vote، ديروا كيما هما، قولوا بلي هما علينا روب. وين تهضروا رؤساء النوادي؟ وين تهضروا؟ تكونوا رجال، على بالنا بلي تاع مصالح نتوما، على بالنا تاع مصالح، على بالنا، بصح شتي لازم تكونوا رجال. هذه اللي نقولها لكم ونبشر الناس تاع مقرا، زطشي دارها لكم بالعاني كيما هكا في طول، دارني لما يبقى يومين لل vote للجمعية العامة غادي يعطيكم، يرد لكم 3 points تاعكم وكلش، في طول يكسب الملاحة معاكم. راني نقول لكم زطشي غادي من يطلعوها l'affaire من الرابطة يطلعوها la fédération عنده يقيس لكم 3 points تاعكم. اما لا، اقعدوا تلعبوا، العبوا قلب ورب. في زطشي غادي يرد لكم. mais تبقى يومين دارها خطه، mais تبقى يومين يقيس لكم 3 points في يكسب هذوك تاع الرابطات فماك ويكسبها. مخطط على كلش، دارها لكم، راه مخطط على كلش. هذا جايح وراه يدير في كلش باش يقعد في الاتحاديه. هذا ما بغاش يحشم، هذا صار له كيما العصابة اللي ما بغاش تحشم. هذه هي.